هاي طيارة كانت عم تلحق فلسطين، وهن هاربين من الطيارة كانت عم تزت صواريخ عليهن، وهي شجرة وهذا علم فلسطين. العالم كله ساكت، بكفي سكوت. 60 سنة، 60 سنة أكثر من نص قرن. The first time I entered to my house, I didn't know my house. It was completely destruction. It was black, burning. طيب بطلع على الهوية تبعتي لاجئ فلسطيني، يعني مشرد، يعني بكابوندوس. لو فتحوا لنا المجال أول ما نزلنا كان هذا المخيم كلياته كان معمر، بس ما فتحوا لنا مجال. What will be our destiny in this camp? What will be our end? Hello boy! صف فيه 48، إذا بدي أجيب 48 طاولة على الصف، فيش محل تمشي، يعني فيش محل تحط الطاولة حتى كمان. بقولوا عن المقاومة اللي بغزة إرهاب. مين الإرهاب؟ اللي قتله الشيخ وهو قاعد بحضن اولاده، شقف ونتف طلعوه من بيته، ولا اللي حامل سلاح وطلع يدافع عن ارضه. التعصب موجود، بس اياك تكوني متعصبه. نحن الشعب الفلسطيني تهجرنا من فلسطين ورجعنا اجينا على لبنان وقعدنا هون وكمان ما سلمنا. I went to school and I sing on my way. Splendid fireworks, splendid fireworks. I went to school and I learned to die. Those fireworks.